صباح النور، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ هذا تاني فيديو معكم في اليوتيوب. ان شاء الله غنتقاسم معكم النهار كامل كيفاش غادي ندوزو. غتقبلوا عليا حيت باقا جديدة في اليوتيوب، باقا كما قلت لكم نقدر نعمل اخطاء، يقبلوا عليا وصافي. دابا لقيتوني ماشا عندي شي شغالات وراق وادارات وهذا خصني نمشي نقضيهم. خليكم معايا. هذا الجو كيفكرني انا بعدا، كيفكرني في لندن. لندن دائما عندهم بحال كالضبابه دائما، والقنطه كانت كتجيني. دابا ولات عندنا مدينة الضباب في المغرب. شتي الجو ديال المغرب ديالنا شحال مهم. الشميشه، توحشنا الشميشه، كلشي غمال، كلشي، الحوايج، الحيوطه، كلشي الله يستر غمال. باش تعرفوا راه الشمس مهمة. واش نتوما بحالي ولا لا؟ قبيلاتي كنت كنتسخر وشي وحده قالت، والله الا قالت للخضار، قالت له انا مشات لي الشهية الماكلة كاع. قال لي علاش؟ قالت له هذا الجو، هذا الشتا حيدت لي الشهيه. شفتوا؟ اي والله يخرج الامور على خير. دابا تخرج الشميشه، دابا الامور تخرج كلها الحمد لله تكون مزيانه، يبقى هادشي غير معاوده. لقيتوني جيت للدار وباقي عندي الشغالات، كنتسنى واحد ال dossier تقاد لي. جيت للدار لقيت المراة باقا ما كملتش، كدير شغالات اخرين. انا الخيار كيعجبني محكوك ياك، وكنعصرو معاه التشين. عرفتي كيفاش كيجي غزال، وكديروا فيه، تقدروا ديروا شوية سكر من الفوق الا كان التشين حامض. انا نعصرو ونرجع معكم. كما شفتوا انا عصرت هنايا التشين، غنكبو على الخيار دقيقة. شفتوا كيبان لكم؟ هذا كديروه في الزليفه. انا بغيت نخلطو مزيان. كنديرو في هاد الزليفات هذا وكيتقدم. المهم انا كناكلو هو الاولاني هذا، ها هو هذا. كندير واحد الشلاضه ديال l'avocat، شلاضه ديال l'avocat. شو انا ما نحلاش دابا، علاش؟ حيت الا حليتها دابا حنا باقي ما نتغداوش، كنتغداو حتى 4. كنحل l'avocat، كنقبط الخل ياك، الخل كنديرو فشي زليفه، الخل، الملحة، الابزار، الكمون، كدير فيهم شوية الماء، كتحلوا l'avocat، كتحلوها، كتحيدوا العظم ياك. ملي كتحلوها كتكبوا فيها هاد الصوص هذا اللي عندنا ديال الخل والابزار والملحه، شوية زيت بلديه ولا زيت روميو، كتخلطها وكتكبوا في وسط هذاك، وكتبقى نتينا تاكل والصوص توسط منها. والمايونيز نسيتها حتى هي كنديرها. هادشي اللي كاين. ضروري خصنا نوعو حيت راه البرد دابا ولا التشين راه ضروري في البرد باش يحميكم من الا كانت تجيكم شي رواح ولا شي حاجة. لقيتوني كنشرب اتاي وبنتي عندها les devoirs. المهم بصحتكم اتاي بواحد النعناع قناوي، يا سلام، والرغايف معمرين بالزيتون، ماشي رغايف ملاوي. كما كتعرفوا المراة المغربية ضروري خصها تجلس مع ولادها. المهم ماشي كلشي ولكن اكثرية. انا تربيت هكا، تربيت مع بابا كيراجع معانا، مع ماما كتراجع معانا، حتى انا الحمد لله كنراجع مع ولادي. واخا كندير كدير السوايع ولكن ضروري خصني نراجع معاها انا وندير معاها les devoirs. دابا شنو les devoirs اللي عندك؟ التربية الاسلامية. واش نتوما وليداتكم كيجيو يحفظوا عاد كيجيوهم النعاس وكيجيوهم الجوع وكيجيوهم دابا شنو فيك؟ خسر اما النعاس اما الجوع. عيانه قبيلة كتحنقز. نوريكم شنو دارت لي الروينه في الدار. دابا هي عيانه، الواد كمرتها لواتها. وشنو غنديرو؟ ما نديروش les devoirs، ما نديرهمش، نديرهم ولا لا؟ كنهضر معاك ما كتبانش، غير هضر. ها فاسي غندور فيها واش دير. والله العظيم ما كتبغيش تراجع معايا انا بالضبط، قسما بالله. انا ولادي الاخرين قدها ما كنتش كندير لهم السوايع، هي كندير لها حيت كتبغيش. لا انا لا اختها كتبقى على البكاوات، هي الجوع هي هادي. ولكن دابا غادي ديري devoirs، دابا هي غادي démarrer، غادي démarrer، غادي démarrer، غادي تبقى تبكي باش زعما. ولكن راه غادي ديرهم، والله الا غادي ديرهم العيال، حيت العطلة بزاف هاد العام هادي ولفوا الكلاس. اي والله يصبرنا. هادو. دوك les pâtes اللي قلت لكم ديال الدراري، شوفوا ما كيتسلقوا. انا سلقتهم بلا حيت حتى اخر ساعه. شوف كيفاش دايرين، والله حتى المنظر ديالهم واعر. لا الزلزال اللي ذكرتيه ولا الان، يعني هذا الشيء ديال عطيني الباكيه نوريها لهم عافاك. راه جبت الباكيه. شوف كيوي باش يجيكم ساهل باش تاكلوه، وكيكون مسائل. قطعوا كيويه على جوج وكولوا هكا بحال flan. عطيني باكيه باكيه. شو هي هذه ديال الدراري الا بغيتو تشريوها، كيفاش دايره؟ باقي القطاع وهي معنيه. بابيون، سميتها بابيون، كاينه في les rayons ديال مرجان. ولهذا احنا بالمناسبه. كيوي، كنموت على كيوي. فهمتينا. لا ديال الداخلية ولا ديال الفلاحة ولا ديال التجهيز، لان الان الامطار ماشي وقته ديك الساعه، دابا وقته. وايضا باش تعرفوا راه كيوي في vitamine C اكثر من التشي، راه مضوبل في 3 ولا اكثر على التشي. يعني حاولوا تاكلوا vitamine C ماشي غادي نستنى باش ما تمرضوش فراسكم. والله بنتي ما بغات تحفظ لي. المنطقة اللي كاين فيها المناطق 60 70% من الجماعة ديال القرويه. حتى الكتابة ما بغاش تكتب. ناس عايشه في اش عندي مقبيله جوج سوايع انا معاها باش نساعف معاها وساعة والو. يلا كتبت شي اربعة السطوره. لقيتوني يلاه درت واحد الدوتشه، ارتاحيت الحمد لله. وانا ما اكثر ما كنتعشاش، عملت هنايا غير البنان ودانون، كندير حتى الزبيب صراحة لقيتو سالا. واش نتوما بحالي ولا لا؟ كنعملو ال goûter، الضحية كيقولوا ال goûter، وفي الشمال كيقولوا ميريندا، باش تبقاو تعرفوا. حيت دابا راه الناس، دابا هذا الفيديو نحطو في يوتيوب، الناس راكم متبعين حتى من الداخلية. اجي نقول لكم، واش نتوما رمضان ولا كيجيكم دغيا كيجي؟ ما بقاتش ديك اللذة ديال قبل، كنبقاو رمضان كيجي العام للعام بحال ضربت 3 سنين. دابا دغيا والله الا دغيا العام داز. اي والله يبلغنا رمضان بالصحة والهنا ونكونوا في الصحة ديالنا مزيان، حيت صراحة هذا رمضان هذا شوية عيدوز على شي ناس، عيدوز عليهم ماشي هو هذاك. الناس والله باقا ما مشاوش. انا جاي والله الناس بقاو كيمشيو للقصر، بقاو كيمشيو لديورهم. قبيلة كنت كنتسخر، الناس القصر باقيين هنايا في العرايش. ايوا ما عندنا ما نديرو. عاد مبادرة، كنشكر مدير المؤسسة ديال السلام، مبادرة مزاونه من عنده، دار ان دخل ولاد ديال القصر دخلوا يقراو في المدرسة عنده ديال privé. شكرا لك. ما عرفتش واش نقدر نقول السمية ديالو ولا لا، خصني تنسولو. ولكن شكرا للناس اللي كيفكروا في الدراري الصغار اللي مساكن ما بغاوش يحرموهم من هذاك الجانب ديال المدرسة، يشوفوا صحابهم، ماشي صحابهم، يشوفوا الجيران، يشوفوا الناس ماشيين للمدرسة. كاينه انا مؤسسة وحده كنعرفها، هي مؤسسة فين كيقراو ولادي، مؤسسات اخرين ما نعرف. شكرا بزاف لك، انت نموذج. هكا في كورونا كنتي من الاوائل اللي ما حسبتيش، ما كنتيش تخلصتي في الشهر ديال المدرسة. شهوره هما صراحة على حسب كورونا، في وقت كورونا. شكرا لك، نتمنى هذا ال vlog يوصلك. و كيبقى كلشي كيدوز، كتبقى هي الانسانية. يلا ليلتكم سعيدة، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، وتصبحوا على الف الف خير.